Le journaliste, producteur et présentateur télévisuel Slimane Baklili a estimé, lors d'une intervention sur le plateau de la chaîne de télévision arabophone Chourouk TV, que la violente agression dont a été victime Rachid Nekaz dans la capitale française Paris était une mise en scène. Commentant la vidéo de l'agression postée par Rachid Nekaz sur Facebook, Slimane Baklili a ainsi estimé qu'il s'agissait là d'une mise en scène, ajoutant que l'ancien candidat aux élections présidentielles de 2014 était habitué à des sorties de ce genre. Toutefois, plusieurs sources contredisent la version de Nekaz, affirmant que l'agresseur n'est pas le fils de Saadani mais un membre de sa famille qui a surpris l'activiste en train de fouiller dans la boîte aux lettres de la maison de l'ex-SG du FLN. إذن سليمان بخليلي، كيف تعلق على هذا الفيديو الذي أثار جدلا كبيرا، ضجة إعلامية كبيرة، ملايين المشاهدة خلال فترة زمنية قياسية، كيف تعلق عليه في البداية؟ أعتقد حقق هذا الفيديو 5 ملايين مشاهدة فيما بلغني. والحقيقة أن رشيد نكاز الناشط السياسي الجزائري ظهر بمظهر استعراضي في كثير من المرات، ولعله في هذه الصورة أشبه ما يكون بالمرحوم القذافي، يعني العقيد القذافي إذا تذكر الصورة نتاعو في يومه الأخير، يعني اللهم لا شماتة. نحن نتحدث هنا عن السياسي عندما يكون في واجهة استعراضية. نحن كإعلاميين أعتقد أن موقفنا حيادي، لا بد أن يتسم العمل الإعلامي أو رجل الإعلام بالحيادية والموضوعية. الآن إذا شفنا أن رشيد نكاز طبعا كان يقف قبالة بيت سعيداني في فرنسا يعني منذ سنوات، أعتقد الآن 3 سنوات، ويقدم من هناك فيديوهات مصورة على صفحته على الفيسبوك. والطبيعة البشرية طبعا، أنت الآن لو أقف أمام بيتك كل يوم على مدى كل هذه السنوات، تصبر علي يوم يومين 3، يجي يوم وين يطفح الكيل يعني، ويكون عندك رد فعل قد يكون عنيفا. هذا لا يبرر هذا رد الفعل العنيف الذي قام به هذا الشاب. نحن لا نعرف إذا كان نجل عمار سعيداني أو سهره. في كل الحالات الضرب والجرح العمدي هذه غير مقبول، هذا غير مقبول، هذا غير مقبول وبهذا الشكل يعني. ورشيد نكاز أيضا قد يكون في جانب آخر هو انتهاك، قد يحسب يعني انتهاك الحرية الشخصية، لاتانت دو لافي بريفي يعني نتاع شخص. فأعتقد أننا يجب أن نأخذ هذا الفيديو، نأخذ أننا رأينا رشيد نكاز ولم نسمع للطرف الآخر اللي هو المتهم يعني. نعم. رأينا الضحية ولم نسمع نعم. ولكن في كل الحالات مهما اختلفنا واتفقنا مع رشيد نكاز، إلا أنه هذا المنظر منظر شنيع يعني. مثل هذه غير مقبولة، غير مقبول بلا شك، وغير مبررة. يعني توجد طرق أخرى. نعم. حتى وإن كان رشيد نكاز ربما تجاوز بعض حدوده. صحيح. لو افترضنا ذلك، هناك صحيح. طرق أخرى قانونية للرد عليه. نعم. قانونية ليس بهذه الطريقة، ويظهر ملطخ هكذا بالدماء. وأيضا من جانب آخر، إذا كان مبرر رشيد نكاز هو أنه السعيداني اشترى بيتا في فرنسا، ويعني ما سمعناه، ثم كان رد السعيداني في يوم من الأيام قال بأنه اشترى هذا البيت لزوجة لبنته أعتقد مريضة بالسرطان وشيء من هذا القبيل. هذه أشياء تخص الناس يعني، هذه الحياة الخاصة للناس. لكن هذا المنظر بهذه الفظاعة وبهذه الصورة والوحشية يعني أعتقد أنها لا تشرف الجزائريين. وهذا الاعتداء كذلك الوحشي، لأنه لما نعم. تشوف اعتداء وحشي بهذه الطريقة صحيح. يعني مرفوض مهما كانت مرفوض ومدان. ونحن نعم. ندين مثل هذه التصرفات سواء داخل الجزائر، فأولى أن تكون خارج الجزائر وأن تعطي الانطباع عن سلوكات الجزائريين فيما بينهم. بغيت نفوت الرسالة اليوم، رسالة يعني اون ديريكت على السلطة الجزائرية. نعطيكم 48 ولاية، سمعوني مليح، سمعوا مليح. Je vous donne 48 heures, le pouvoir algérien. 1. Pour limoger immédiatement Monsieur Ammar Saidani, qui est le responsable moral. على بالكم باللي الرئيس بوتفليقه هو الرئيس الحزب FLN. دونك نطلب من الرئيس سي عبد العزيز بوتفليقه حي ولا ميت يخرج في هذو 48 ولايه. هو راه مسؤول على الاقتيله اللي بغا يديروها لي البارح هنايا. هذه الاولى الزوجه. نطلب من الوزير الداخليه باللي في هذو 48 ولايه يعطينا الاعتماد للحزب حركه الشباب والتغيير. صافي 3 سنين. دونك هذه الزوجه. الثالثه راني نطلب بالحكومه الجزائريه باللي تخرج هذا السراق والخائن والقدور اللي سرق 10,000 مليار سنتيم وهو اللي خدع الجيش. Voici les 3 demandes.
que je fais officiellement au gouvernement et au président algérien. Si dans les 48 heures, il n'a pas limogé M. Ammar Seydani du FLN, s'il n'a pas limogé Ould Qaddour de la tête, et s'il ne nous a pas donné l'agrément pour le parti MJC qu'on attend depuis 3 ans, je vais faire une déclaration sur le nom d'un responsable politique de premier rang et avec les complicités au premier rang en Algérie. J'espère بلي الرسالة فاتت إن شاء الله. Message pour Ammar Saïdani. Je réclame fortement que le fils de Ammar Saïdani fasse une déclaration officielle à la télévision nationale algérienne des faits qui lui sont reprochés. Il ne faut pas qu'il oublie que je suis le président de Vive la France, vive l'Europe Est. J'ai accès à la vidéo de la police et toute technologie de protection sécuritaire. Un satellite français contrôle et surveille en permanence tout citoyen dans des quartiers riches. Le mensonge va pourrir l'ensemble du pouvoir politique algérien avec une démarche ignorante. Attention. Pouvoir corrompu. Le temps de la plaisanterie puérile est terminé. هل قلت عن الجزائر بأنه ليس بلد عربي وأنه ليس بلد إسلامي وإنما هو بلد يهودي؟ الجزائر؟ هل قلت أنا ذلك؟ لا. هل تريد من الربيع العربي أن يصل إلى الجزائر؟ قلت إنه تأخر حتى وصل إلى الجزائر. Of course, I want. طبعا. I don't want. I have so many friends in Algeria. لدي الكثير من الأصدقاء في الجزائر وأعرف أن الجزائر بها شباب عظيم يحلم وآمل أن من أجلهم أن تتحقق هذه الحرية.